السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه التصحيح ديال الامتحان الوطني 2019 بالنسبة للبيوف اللي غادي نخدموا فيه لا جينيتيك. دونك اكزامان 2019 لا جينيتيك وعليه 5 بوان. علاش بالضبط زلت نخدم معكم هذا ليكزارسيس؟ اول حاجة بزاف ديال التلاميذ طلبوا مني نخدموا، هذه اول حاجة. ثاني حاجة فهو اكزارسيس لي جلوبال زوين جمع لينا جينيتيك كاملة، يعني 5 بوان كاملة ديال الجينيتيك اللي هما ديال الوساتيستيك بلوس l'ADN, pardon, plus d'informations génétiques. Donc, l'exercice est يستافدوا منه صحاب SVT وصحاب PC، فهو examen rattrapage 2019 ديال صحاب PC. ديال كيما كنقول لكم ديما ففي الانستغرام اللي غتلقاو هنايا دخل ابونا، شنو غادي تلقى؟ غتلقى دي سيري ديكزارسيس، غتلقى شنو غيكون في كل حلقه، غتلقى غنبدا ندير فيديوهات قصار دي زانديس سور لا ريبونس د كيلكو زيكزامان ناسيونو اللي غيكونوا تري كورت. اذا هادشي كامل غادي نبداو نخدمو في الانستغرام. دونك بالنسبه ليكزامان غادي تلقاه في ليان ديسكريبسيون، وبطبيعه الحال فهو ليكزارسيس نيميرو 2. اول حاجه غنبداو بلي الوساتيستيك، متفقين؟ اذا dans le cadre de l'étude de la transmission de l'information génétique et des mécanismes de son expression, on propose les données suivantes. Le caractère pilosité chez la race des chiens mexicains est gouverné par un gène non lié au sexe. Donc عطاوني واحد gène non lié au sexe. غادي ندير في بالي بانه هذه كدوني بانها portée par un autosome. Très bien. Donc غادي ندرسوا واحد الكاركتير اللي هو البريزونس ولا لابسونس دو بوال، يعني واش كاين الزغب ولا ما كاينش الزغب. دونك عطاونا 3 كروازمون، بروميي والدوزيام والتروازيام. اول حاجه غادي ناخذوا البروميي كروازمون والدوزيام كروازمون، هما اللي غنجاوبوا بهم على لا بروميير كيسيون. بالنسبه للتروازيام كروازمون غنجاوبوا به على الدوزيام كيسيون اللي عندنا فيها انتربريتاسيون كروموزوميك. تري بيان. دونك اول حاجه غنمشي للبروميي كروازمون. عندنا شيان نورمال مال ابوال، نورمال يعني عنده لي بوال. بالنسبه لهذا الشيان، هذا الشيان الفمال نورمال حتى هي ابوال، عطاني 12 شيوط نورمو ابوال، 12 شيوط normaux à poil. Deuxième croisement, chien normal, c'est-à-dire à poil, chien sans poil, atteint 8 chiots normaux, 8 chiots sans poil. Donc, il a que si maïf le premier croisement. Un chien normal avec chien normal, خرجنا 100%, j'ai mis les chiots, le gérard, normaux. Donc, on خدم la première loi de Mendel. Puisque F1 homogène, donc les parents sont de race pure. يعني هاد النورمال راه هوموزيغوت. دونك هادو بيور. يعني النورمال كيفاش داير؟ نورمال بيور شنو هي بيور؟ يعني هوموزيغوت، عنده لي ميم زالير، يعني عنده نورمال مع نورمال. متفقين بان اي شيان عنده لي بوال راه نورمال، عنده الير نورمال مع الير نورمال. هادي دابخي لا بروميير لوا دو ماندل طبقناها في البروميي كروازمون. دوزيام كروازمون واش هادو خرجوا هوموجين؟ لا خرجوا ليا نون هوموجين. نون هوموجين علاش؟ عندك 8 يعني لا مواتشي 50% دي شيو نورمو، 50% دي شيو سون بوال. وحدين عندهم لي بوال كاين بريزونس، وحدين كاين ابسونس. تري بيان. دابا هنا دخل واحد لالي اللي هو جديد، هنا كان غير نورمال مع نورمال، عطاني النورمال. دابا رجع معايا لهاديك البروميي كروازمون. البروميي كروازمون قلنا بان النورمال ديما غيكون نورمال مع نورمال، هادي عرفناها من لا بروميير لوا د ماندل. غنجيو هنا. دونك بويسكو هاد الجينيراسيون ني با هوموجين، اوتوماتيكمون لان دي بارون، واحد في لي بارون كيفاش غيكون؟ غادي يكون السيدي هيتيروزيغوت. شكون هو اللي غيكون هيتيروزيغوت؟ واش النورمال غيكون هيتيروزيغوت؟ نو. راه حنا في البروميي كروازمون عرفنا بان لي شيان نورمو اوتوماتيكمون كيفاش دايرين؟ هذا هوموزيغوت. هوموزيغوت اسيدي. دونك هذا كيفاش داير؟ هذا إبريد ولا هيتيروزيغوت. ها هو هيتيروزيغوت. كديفينيسيون هيتيروزيغوت يعني ما عندوش لي ميم زالير. مزيانه. هذه عرفناها سيدي، من عرفناها من البروميير والدوزيام كروازمون، عرفنا شكون هو لي هوموزيغوت شكون هو لي هيتيروزيغوت. غنرجعوا لا بروميير كيسيون. À partir des résultats du premier, le premier au deuxième croisement, donner les génotypes probables
des chiens normaux et des chiens sans poils. Justifiez votre réponse. أعطيني يا سيدي le génotype probable. واخا اجي غنمشيو سيدي البروميي كروازمون. شنو عندنا؟ اش كندرسو؟ عندنا كا دو مونوهيبريديزم، يعني حنا غير في مونوهيبريديزم مزيانه. لا ديسوندونس اي هوموجين، ديسوندونس هوموجين. دونك لي بارون سون دو راس بور كيما قلنا. Vérification de la première loi de Mendel. Donc les normaux sont homozygotes. هذه يا سيدي حنا اتفقنا عليها. homozygote هي pure، hétérozygote هي hybride. hybride يعني ما عندوش les mêmes allèles. واخا اجي معايا الدوزيام كروازمون. لو دوزيام كروازمون دون عطانا شيو نورمو هذا 50% حيت 8 المواتي مواتي. شيو سون بوال حتى هي 50% يعني عندهم ميم بورسونتاج. Donc la descendance non homogène, ce qui montre que les chiens sans poils sont des hétérozygotes. هادو اللي ما عندهمش البوال هما اللي hétérozygotes. علاش كنعاود ناكد عليها؟ حيت دابخي البروميي كروازمون عرفنا بان لي نورمو هوموزيغوت. اذا مادام هنا نون هوموجين كاين واحد لي هيتيروزيغوت، وحنا البروميي كروازمون عرفنا بان هادو هوموزيغوت، دونك اوتوماتيكمون هادو غيكونوا هيتيروزيغوت. مزيانه حنا قادين هاد القضيه هادي. تري بيان. دابا ليطاب سويفونت شناهي؟ خصنا نحددو شكون الدومينون وشكون الريسيسيف. باش نحددو شكون الدومينون وشكون الريسيسيف خصني نخدم واحد شويه ديال لي زاستيوس. مزيان. ديما علاش كنقول واحد القضيه غنقولك ديما الريسيسيف بيور. الدومينون راه هيتيروزيغوت. هاكاك حنا عندنا هيتيروزيغوت شكون هو السون بوال. دونك سون بوال هو الدومينون. عندنا واحد هوموزيغوت، والهوموزيغوت قلنا غيكون هو الريسيسيف هاد لو كا. دونك هذا هو الريسيسيف. غنجي غنقولها ها هي. l'allèle responsable d'absence des poils est dominant. اللي ما عندوش البوال راه هو الدومينون. on le note. غنرجع لي سامبول اللي عطاوني لي سامبول عطاوني في لي زيكزارسيس grand H petit r grand H petit h petit r. ديما الدومينون كنعطيه لتر ماجيسكول. دونك هذا الدومينون ها هي، هذا سيدي لاليل دومينون وهذا لاليل ريسيسيف. غنجي غنديرها هذا on le note grand H petit r par rapport à l'allèle responsable de présence des poils petit h petit r. واخا دابا غنجيو sans poil كيفاش داير hétérozygote. غنجي le phénotype probable des individus sans poil قلنا هو hétérozygote. وبويسكو هذا بويسكو بورتي باغ اوتوزوم غنجي غنحطها ها هي اوتوزوم. انا مونو هيبريديزم ها هي. sans poil قلنا هو هيتيروزيغوت يعني غنعطيه الدومينو غنعطيه الريسيسيف grand H petit r petit h petit r. Le phénotype probable des individus avec poil, d'abord maintenant avec poil, c'est petit h petit r. علاش؟ حيت هو الريسيسيف والريسيسيف توجور بور. هكا غنكونوا فكينا هاد القضيه هادي. مزيان. دابا غندوزو للتخوازيام كروازمون. التخوازيام كروازمون غنديرو سون بوال مع سون بوال. عطانا 6 ديال لي شيو نورمو 12 سون بوال. قالك عطيني لانتربريتاسيون كروموزوميك ديال هاد الكروازمون. اول حاجه انا كنشوف بان الجينيراسيون نون هوموجين، لا ديسوندونس نون هوموجين. دونك لي بارون سون دي هيبريد. دونك سون بوال راه هيبريد وحتى هذا هيبريد. مزيانه. زيد فيما يعطيك دي نيميرو حولهم للبورسونتاج. ديما كنقولها للتلامذ فيما يعطوك دي نومبر حولهم للبورسونتاج باش كترتاح. غتجي عندك اسيدي اول حاجه هنا عندك 6 شيو نورمو. دونك هاد الفينوتيب اللي كندير اونتر دو كروشي شكون هو نورمو وشكون هما النورمو؟ نورمو راه هو بتيتاش بتيتير هو افيك بوال. دونك بتيتاش بتيتير بتي اش بتي ار. دونك كندير 6 لو نومبر ديالهم 6 كنقسم على التوتال اللي هو 18 و 6 سور 18 هي 1 تيير. غران اش بتيتير هي 12 على 18 دونك هي 2 تيير. وكنعرف بانه 1 تيير 2 تيير كما درت معاكم في المونوهيبريديزم. هادو سو سون دي بروبورسيون اللي كيعطيوني كي انديك qu'il s'agit d'un gène létal. دونك انا في كا ديال جين ليتال. تري بيان. دونك 1 تيير 2 تيير حنا في جين ليتال. اش كندير في جين ليتال؟ اوتوماتيكمون في لي شيكي دو كروازمون كنديرها في بالي الدومينو مع الدومينو كندير لهم بار كنباريهم. مزيان. دونك غادي نجي
غنقول لهم حنا في كا دو جين ليطال غنجي غنحط لي بارون. هنا غندير لانتربريتاسيون كروموزوميك لي بارون لي فينوتيب لي جينوتيب اي لي غاميت. ها هما لي بارون 1 فوا بارون 2 هذا سامبول دو كروازمون متفقين. البارون 1 sans poil avec sans poil. Sans poil شكون هو قلنا هو grand H petit r grand H petit r. sans poil راه شفناه كيفاش داير hétérozygote ها هو. شحال من غاميت غيعطيني دو غاميت avec le même pourcentage 50% 50%. غندير l'échiquier de croisement هذا كيتسمى échiquier de croisement. غنحط لي غاميت مال et لي غاميت فيميل. بيان سور غيخرجوا لي 4 كاز وغادي نإليميني ندير إليميناسيون ديال الدومينو مع الدومينون. دونك هذا هو اللي كيوقع عليه مور متفقين. إذا شحال بقات من كاز؟ بقات 3 كاز. دونك 2 كاز هنا باردون سي 2 تيير. هنا شحال من كاز بقات؟ سي 3 كاز. دونك grand H petit r c'est 2 tiers et ici 1 tiers. وكندير en fin de compte كندير les résultats théoriques هما هادو conforme les résultats expérimentaux اللي عطاوني في لي دوني. نعقل حنا ماشي حنا اللي درنا ليكسبيريونس هما اللي عطينا ليكسبيريونس. كندير les résultats théoriques ديالي انا conforme les résultats expérimentaux. كما شفتوا هذه كانت la première partie ديال génétique. Maintenant on passe vers l'information génétique, c'est-à-dire le passage d'ADN, ADN gène, vers ARN messager, vers des acides aminés, les protéines, vers un caractère. Donc, pour expliquer l'absence de pilosité chez les mammifères, on propose l'étude de l'alopécie totale, absence totale de poils chez les souris. Donc, on va voir qu'il y a une absence totale des poils, qu'il y a une modification au niveau de phénotype. ديما خصني نعقل على واحد القضيه بانه الموديفيكاسيون ديال الفينوتيب جايه من الموديفيكاسيون ديال البروتيين. ديما عندي جين بروتيين كاركتير. الا تموديفيا الكاركتير اللي هو الفينوتيب شكون اللي تموديفيا؟ راه البروتيين. وشكون اللي تموديفيا في لوريجين؟ هو الجين هو لادي ان. ديما هاد السيري جين بروتيين كاركتير. Le phénotype résulte de l'incapacité du follicule pileux à initier son propre renouvellement cyclique après une apparence normale du premier poil. Donc il y a un problème au niveau de un cycle pileux. يعني واحد الدوره كتعطيني الزغب كاين فيه واحد البروبليم. الا خديتي معايا الله يرضي عليك هاد الدوكيمون 2 فيه الفيغور ا الفيغور بي والفيغور سي. بالنسبه للفيغور سي غنمشيو لعند لي سوري نورمال ولي سوري سون بوال. كنلقاو بان لا طاي ديال البروتيين اش ار حيت قلنا شاك كاركتير اي غوفيرني بار اون بروتيين. هذاك البروتيين شنو سميتو اش ار. لو نومبر ولا لا طاي ديالو باردون كتكون سومبلابل عند لي دو سوري. لا طاي ديالو لا عند السوري نورمال لا سون بوال بحال في كاين الموديفيكاسيون. كاين الموديفيكاسيون او نيفو دو لا كونتيتي دو لا بروتيين كاينه الفي شي لي سوري سون بوال. Donc, هذه أول remarque بأن البروتيين لا طاي ديالو semblable عند les deux souris, par contre très élevé chez les souris sans poil. Deuxième remarque, إلا مشينا لي سيكل، إلا مشيتي للفيغور أ، في الفيغور أ كتلقى بأن ديك السيكل كيوقع لها رونوفلومون، كتبقى تجدد، كتبقى تعاود. par contre chez les autres souris في الفيغور بي هاد السيكل هادي كتوقع غير مرة واحدة وكتحبس. دونك كاين ستوب ديال هاد يعني مكاينش واحد البوكل ما كتعاودش. واخا الا قرينا الله يرضي عليك غنمشيو للفاز 1. الفاز 1 بالنسبه لي سوري نورمال كاين فورماسيون كونتينيو دو بوال à partir du follicule qui s'allonge dans le derme يعني في الادمه au niveau de peau في الجلد كاين فورماسيون كونتينيو ديال لي بوال. هاد البروتيين نورمال دونك ديما كيدير الوظيفه ديالو. Phase 2, dégradation du follicule et régression du poil. Quelle dégradation du follicule qui تدمير ديال دوك لي سيلول و régression ديال البوال كيرجع البوال. Phase 3, régénération du follicule et chute des poils وكتعاود الميم سيكل. بالنسبه للفيغور بي شنو كيوقع؟ l'apparence
apparence normale du premier poil الزغب الاول كيبان على دوك لي سوري سون بوال بحالهم بحال لي سوري نورمو بحال في الفاز الاولى غير شنو كيوقع من بعد داك البروتيين اللي هو انورمال شنو كيعطيني ديزانتيغراسيون دو بوال malformation de points dilatation du follicule تمدد ديال لي follicules et formation des kystes dermiques مزيان perturbation dans l'organisation des cellules épithéliales, rupture des follicules, donc يوقع تدمير على مستوى الفوليكول et l'apparition des rides تجاعدات كوتانية على مستوى الجلد. إذا غنجي شنو نطلبو مني ندير غير كومباريزون ونبين بأنه كل ما وقع شونجمون أو نيفو دو بروتيين كتبدل الكاركتير. دونك غندير كومباريزون، ملي كتسمع كومباريزون الله يرضي عليك كدير لي ريسومبلونس et les différences. يعني les ressemblances. On remarque que la taille de la protéine HR est la même chez les deux souris. Même chose pour la phase 1 du cycle pileux. Pardon, on a du cycle pileux qui me suit. هاد الدوكيمون فيه بزاف ديال الهضره الله يرضي عليكم دوك ركزوا معايا. Les différences, في كاين différence قلنا كاين au niveau ديال quantité. On remarque que la quantité de protéines est élevée chez la souris sans poil. Donc on remarque que la quantité de protéines est élevée chez la souris sans poil. Par contre, cette quantité est normale chez l'autre souris. Et au niveau du cycle pileux, on note une dilatation des follicules, etc. Et ça fait qu'il y a une différence. C'est-à-dire, on a les données من document. La relation protéine-caractère. On a la relation protéine-caractère. Tout simplement, ce qu'on va dire. La synthèse d'une protéine HR anormale. يعني فين ما غيوقع التركيب ديال شي بروتين انورمال شنو غيعطيني؟ غيعطيني موديفيكاسيون او نيفو فينوتيب. يعني فين ما غيوقع شونجمون في البروتين chaque modification au niveau de protéine donne un changement au niveau de caractère. Ce qui montre la relation protéine-caractère. مزيان. Donne une modification dans le cycle pileux et donc changement de phénotype. يعني لو وقعت موديفيكاسيون فين في البروتين كيتبدل الفينوتيب ce qui prouve la relation protéine caractère. مزيانه لحد الان شنو درنا غير كومباريزون وجبدنا لي دوني ديالنا. واخا دابا غادي نشوفوا علاش داك البروتين كيتموديفيا. باش نقول علاش داك البروتين كيتموديفيا غنمشي لي زاليل. عطاوني لي زاليل غير الله يرضي عليك هنا عطاوني بغا نون ترانسكري. دونك إلا عطاوني بغا نون ترانسكري شنو خصني ندير؟ أنا شنو كنعرف؟ كندوز من بغا ترانسكري لاش ARNM ومن ARNM كندوز للبروتين. هاد الفينومين باش كنسميه بترانسكريبسيون سو ديرول au niveau de noyau و الفينومين de passage d'ARN messager vers une protéine se déroule au niveau de cytoplasme où le nom dialo c'est la traduction. D'abord هما هنا ما عطاونيش بغان ترانسكري دونك هما عطاوني بغان عطاوني بغان نون ترانسكري. داك البغان نون ترانسكري خصني نردو ترانسكري بمعنى الا كانت عندي خصني نرجعها تي ولا كانت تي خصني نرجعها ولا كانت سي ولا كانت سي خصني نرجعها جي ولا كانت جي خصني نرجعها السي. هادو هما لي زيتاب كملي كندوز من البغان نون ترانسكري لترانسكري كندير غير الكومبليمون ديالو. وباش ندوز من البغان ترانسكري لا ان ام تي كنرجعها ا كتولي او جي كترجع سي و سي كترجع جي. دونك انا مشيت قاديت هادشي باش منضيعوش الوقت بوغ لا لير نورمال درنا السونس ليكتور غنحطو البغان ترانسكري ديما البولاريتي ديالو 3 بريم 5 بريم نون ترانسكري كيكون 5 بريم 3 بريم. البغان ترانسكري 3 بريم 5 بريم ها هو لا ار ان ام 5 بريم 3 بريم. لا ار ان ام هو العكس ديال البغان ترانسكري او نيفو دو بولاريتي متفقين وكندير سونس دو ليكتور. دونك نعطيكم غير اكزامبل باش نفهمو. دونك عندي جي سي شنو غادي نردها؟ جي غترجع سي ها هي و سي غادي نرجع جي. عندي من بعد سي غترجع جي تي جي
وانا غادي حتى غنجبد البغان ترونسكري. دابا غندوز من البغان ترونسكري لا ان ام. في البغان ترونسكري شنو عندي؟ سي جي جي. سي شنو غترجع؟ غترجع جي، وجي شنو غترجع؟ سي سي. وكنمشي للطابلو وكنجبد لاسيد اميني، كنخدم تريبلي باغ تريبلي. هذا كيتسمى ان كودون. ان كودون هو تريبلي داير ان ام كي كوريسبون ا ان اسيد اميني، وكنجبد لاسيد اميني ديالي الانين، وكندير الميم شوز بور لي زوتر تريبلي. اذا كندير هادشي الشيء لالير نورمال، الشيء لالير ميوتي، كندير نفس الخدمه. يعني هذا هو البروتيين اش ار نورمال، وهذا هو البروتيين انورمال. كما قلت لكم كنقلب ديما على الغولاسيون جين بروتيين كاركتير. مادام البروتيين تموديفيا، شكون اللي تموديفيا في الاصل؟ هو لو جين. دونك جبدنا هادشي، ومن بعد شنو طلبوا مني؟ قال لك جبد لي عطيني بوركوا كاين شونجمون او نيفو ديال البروتيين. سهله، فين ما تسالي هادشي شنو كدير؟ كتمشي كتقلب على الميوتاسيون. سي كوا ميوتاسيون؟ الميوتاسيون هي شونجمون في لاديان. ياك حنا قلنا بان لو جين راه تموديفيا. مادام ان البروتيين تموديفيا، شكون اللي تموديفيا في الاصل؟ سي لو جين. دونك ديك الموديفيكاسيون في الجين كنسميها باياش؟ كنسميها ميوتاسيون. الميوتاسيون تخوا تيب باغ سبستيتيوسيون، ديليسيون و اديسيون. اول احتمال غتحطو في دماغك هو سبستيتيوسيون. غدير كومباريزون ديال لادي ان مع لادي ان، غتكومباري ادي ان مع ادي ان. هذا غنكومباري البغان ترونسكري مع البغان ترونسكري. دونك هنا عندي سي جي جي با دو موديفيكاسيون، جي تي جي pas de modification, c'est-à-dire pas de mutation. GTT, pas de modification. Ici on a CCC, pardon, ACC. Donc هنا عندي modification. فهاد البوان بدا كيتموديفيا l'ADN. دونك شنو غادي نقول؟ غادي نبدل هاد الباز ازوتي بهادي. اول اعتبار كنحطو في دماغي شنو هو؟ هي ميوتاسيون باغ سبستيتيوسيون. يعني كنشوف السي هنا ولات هنا، كنقول كاين ميوتاسيون باغ سبستيتيوسيون. سي بدال سي تبدلات ب ا كونديسيون كو لي زوتر نيكليوتيد ريست دون لو ميم اوردر، كيبقاو في نفس الترتيب ما كيتبدلوش. الا لاحظتي هادو مع هادو بقاو في الميم اوردر، بمعنى سي سي تي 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 جي اكسيتيرا. دونك شنو كنقول؟ كنقول بانه كاين موديفيكاسيون ديال سبستيتيوسيون. بالنسبه لاديسيون ولا ديليسيون لوردر كيتبدل، وهادشي غنشوفو في دي زيكزارسيس اخرين. دونك شنو كنقول لهم؟ اون رومارك كيل يا اون ميوتاسيون بار، كندير لو تيب ديالها سبستيتيوسيون د نيكليوتيد. كاين نيكليوتيد سي بار ا او نيفو د بغان ترونسكري. البغان ترونسكري اللي خدمت عليه شمن تريبلي. الا حسبتي معايا تريبلي 960 au niveau de brin transcrit, entre parenthèses, triplé 960. Ce qui donne une modification d'acide aminé. شكون هما اللي تبدلوا في les acides aminés؟ تبدل هذا هو ارجينين تريبتوفان بهذا، غنقول تبدل هذا لاسيد اميني. Ce qui donne une modification d'acide aminé arginine par TRP, d'où la synthèse d'une protéine anormale. Ceci donne un phénotype sans poil. هادشي اللي غادي نكتب. دونك هادشي اللي كان بالنسبه للجينيتيك على 5 بوين. دونك غادي نتلاقاو في حلقه جديده اللي غادي نخدموا فيها دوطخ اكزرسيس. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.